عندي هنا سؤال جميل. واحدة عندها 56 وجات للريسسيتيشن روم. الهيستوري بتاعها بيقول 3 days ago she suffered من insect bite على الابدومين وسبريد. حصل ايه في ليجن كده اللي هو ريدنس واكروس ذا هول ابدومين سبريد عليها، فانسكت بايت وراها السبريد ده. on examination she is confused والتمبريتشر عاليه، الهارت ريت عالي، والبلاد بريشر ايه داخله ايه في شوك اهي 100 على 65. which of the following is specific to treatment of this type of shock؟ طبعا احنا هنا الممتحن بيختبر حته معينه في انواع شوكس مختلفه، في الكارديوجينيك شوك واللي محتاجه الدوبامين والدوبيوتامين والقصص دي كلها واينوتروبس عامه، في الانافيلاكتيك شوك اللي محتاجه انتي هيستامينز تتاخد وادرينالين، في الفيجال شوك ودي محتاجه اتروبين عشان نمنع الفيجاس، في الهيموراجيك شوك محتاجه فلويد. هو بيختبر حته معينه لما تيجي قرصه من انسكت بايت وراها في راش بالمنظر ده، وراها هايبوتنشن، ده احتمال في انفكشن، ولذا الممتحن هنا اختار ايه انتي بايوتيك ايه في علاج ايه هذه الكونديشن. ودي بس الراش اللي على الابدومين بالمنظر ده يمشي مع كونديشن اللي هي اللايم ديزيز او اريثيما كرونيكا ميجرانز، ده علاجها بيبقى دوكسي سايكلين. اللايم ديزيز ده بالبوريليا بورجدرفيري، وده ترانسميتد ايه بالتيكس. ده مش موجود قوي يمكن في مصر، ولكن النهارده واحد في امريكا هنا يجي له لايم يوصل مصر ايه تبص تلاقي جاله الاعراض دي ودخل في فهنا الفكره العامه ان يوم ما انسكت بايت يتلوها راش على الابد بالمنظر ده بنضع في اعتبارنا انفكشس اوريجين اللايم ديزيز اللي بينتقل بالتيكس، وده علاجه دوكسي سايكلين. ولذا فهو لما سأل الاسئله دي هو يعلم جيدا ان دي مش انافيلاكتيك شوك، مش قالكش الليب انلارجد، ما فيش بين حصل قبلها وداخل في مثلا فيجال شوك، ولا هيموريج حصل، ولا كاردياك كونديشن معينه. ده واضح ان في انفكشن معين بالمنظر ده، ده احتمال اللايم ديزيز اللي هو في اريثيما على الابدومين بعد القرصه، وبنديله دوكسي سايكلين في العلاج، يعني انتي بايوتيك ثيرابي هو علاج الشوك. افضل حاجه هنا ان نعالج الايه المرض نفسه. 39-year-old builder presents to the emergency department following a fall from a 4th floor. وقع يا عيني المسكين من الدور الرابع with a presumed head injury. His initial Glasgow coma score 13، يعني يعتبر سيء on admission, not the worst بس يعتبر سيء، which falls 20 minute later ل7 كمان. يا الله، ده progressing very fast. What is the المفروض يقول most likely diagnosis، لان انا ما اقدرش انا فقط كده اقسم بشيء معين، محتاجه investigations، محتاجه كذا، ولكن هنقول بالشكل ده بالسرعه دي 20 minute later تقول لي يعني طبعا هيدروكيفلاس دي اكيد غلط. الحاجه اللي بتيجي بسرعه قوي كده اللي هي غالبا الاكسترا ديورال هيماتوما، بتيجي من الميدل مننجيال ارتري، تبص تلاقي الهيماتوما بتتجمع فاست وتلاقي العيان في شورت بيريد اوف تايم هو نزل من 13 يعني كان مايلد قلنا لحد بقى ايه 7، يعني داخل في السيفير في خلال 20 دقيقه. فاحتمال كبير قوي انها اكسترا ديورال هيماتوما اللي بتيجي من الميدل مننجيال ارتري، دي مشكله كبيره وفي فتره وجيزه جدا تبص تلاقي ايه العيان ديتيريوريتنج بسرعه خارقه. فهي يوم ما انا الاقي الحاله دي جايه في الامرجنسي وهو بيقول لك بريزنتس، ودي من فيتشرز الاكسترا ديورال هيماتوما ان العيان بعدها ممكن ما يبقاش يبقى فايق سنه شويه وبعدها درن على طول. فدي من احد الحاجات برضو اللي ايه بتميزها كلينيكالي، انه ممكن في فتره يكون ايه انترفال كده يكون لسه فايق وبعدين فجاه ديتيريوريشن سريع. فهو نفسه بريزنس ليمرجنت فولوينج وبيقول احتمال دماغه، وفجاه راح نازل على طول ايه دروبت الجلاسكو كوما سكيل او سكور بتاعه ل7 بعد ما كان 13. فدي السبيد بتاعها وان في فتره انترفال كان قادر هو يعني يتكلم او يحكي، دي تمشي مع الايه
الاكسترا ديورال هيماتوما زي في الصوره السي تي سكان ده. واحنا عندنا كذا نوع من البرين هيماتوماز، في الاكسترا ديولار اللي هي من الميدل مننجيال ارتري وفي السب ديورال هيماتوما غالبا بتيجي من فينز، وفي الانتراكرينيال هيموريج اللي هيجي بكونفالجنز وسيجورز يعني وهيديك وفوميتنج وممكن باراليسيس نيورولوجيكال او لوكالايزنج نيورولوجيكال مانيفستيشنز منه. لكن ده اللي هو بيبقى ريمين كونشس لفتره زي العيان ده ويز مينيمال سيمتومز، وبعد كده يديتيريوريت بروجرس لكوما بطريقه رهيبه لانها من الميدل مننجيال ارتري. والى اللقاء مع الموديول القادم باذن الله.